رفاق أنداد نعمل بروح وفاقية، ما هياش بروح الأغلبية والأقلية، وما هياش بروح السطو، وما هياش بروح شرعيات قد تصدق وقد تصدق، لا، ثم شرعية التوافق داخل التيار الوطني الديمقراطي لابد أن نؤسس عليها وانطلاقا منها شركاء في الانتماء لهذا التيار، شركاء في بناء أداة التنظيمية الجامعة. لذلك أنا في تقديري اليوم أنه طرح هذا العنوان في وقت الرغم عنا، لأن التاريخ رشحه باش يطرح. فإذا كان حددنا المضمون العام الذي وجب أن يفصل في برنامج، شنو الآليات؟ لو بدنا نجاوب على هذا السؤال، أنا في تقديري ورفاق في حركة الوطنيين الديمقراطيين يصرون على هذا. الوحدة تتطلب آليات، والوحدة تتطلب تواريخ، ونحن مع صدق تحديد تاريخ، ناخذ في راحتنا من حد تاريخ من أجل مؤتمر موحد للوطنيين الديمقراطيين يخرجوا أداة تنظيمية جامعة واحدة، ويفرز قيادة جامعة توافقية، ويفرز برنامجا موحدا استراتيجي ومرحلي. أدتنا في ذلك ماذا؟ باش يتنمى رصيد الثقة بين المناضلات والمناضلين، مش الحاضرين هنا اللي هذوما الحاضرين هنا من عدد مناضلينا ومن إطاراتنا وكوادرنا في كامل القطر وفي الهجرة في المهاجر، واللي عبروا عن ذاتهم الآن وانتظموا والتحقوا بالتجارب القائمة، واللي يدفعوا دفعا متينا نحو الوحدة. قل لابد من إيجاد إطار ينظم العملية، إيجاد إطار مؤقت اسمه تنسيقية، اسمه لجنة ربط لا يمكن تسميته. اثنين، لابد أن نعزز الممارسة الموحدة، الممارسة السياسية الموحدة، والأحزاب السياسية اسمها أحزاب سياسية مش أحزاب إيديولوجية. أحزاب سياسية تنخرط في الصراع الطبقي، والصراع الطبقي الحقل الرئيسي فيه والحقل السياسي. إذن لابد من خرج مواقف موحدة في القضايا السياسية، لابد أن نمضي بياناتنا باش نعدوا رسالة قوية للشعب، نعدوا رسالة قوية للقوى الديمقراطية، نعدوا رسالة قوية لعموم اليساريين، نعدوا رسالة قوية للنقابين، للحقوقيين، للنساء، للشباب، أنه راهو أقرينا العزم، وهذا العزم يتجسد في مواقف، وهذه المواقف لابد أن تمارس. اثنين، لابد أن ننظم تحركات مشتركة شعبية ومفتوحة في كل الولايات، ليكون صوت التيار الوطني الديمقراطي صوتا عاليا وموحدا حول القضايا السياسية التي ترشحها. ثلاثة، عندنا محطات، ونحن مش الناس السرية، عندنا محطات حاسمة من مؤتمرات الجمعيات والمنظمات وطنية للوطنيين الديمقراطيين في قل حضور فيهم. لازم ندخلوا موحدين بموقف واحد وبقراءة واحدة وبتكتيك واحد وبتحالفات واحدة. قضايا ينمي الثقة ويكبرها. وعندنا محطة سياسية بامتياز، محطة الانتخابات للمجلس الوطني التأسيسي، واللي يلزمنا نكون واضحين، لابد أن ندخلها مع بعضنا تحت عنوان واحد. اثنين، لابد أن ندخلها بتحالفات نقيموها مع بعضنا. منذ اليوم وأنا معاه الكلمة اللي قالها الرفيق عبد الرزاق، راهو نهار 17 هذا يوم له ما بعده، ما فماش دور ثاني بالكل. اليوم ما عادش باش نمشوا، وهذا موقف الحركة أنا مكلف بتبليغه، ما عادش باش نمشوا كحركة لأي طرف سياسي آخر ونتفاوضوا مع أي طرف سياسي آخر إلا بالموقف الموحد نحن ورفاقنا اليد في اليد، موقف واحد، تكتيك واحد، سلوك سياسي واحد، ونقدم رسالة قوية متماسكة بشعبنا ولعموم قواه.
أنا أفتي، أنا الرأي أن المحطات هذه بالعناوين هذه بأداة تنسيق تجد صداها وامتدادها، مش على مستوى مركزي فقط، تجد صداها وامتدادها، هذه مع تحديد سقف وتاريخ، هذايا يخلي التيار الوطني الديمقراطي ينخرط في جدل وفي حوار وفي نقاش، مش كالقديم تاع الحلقات المغلقة، لا، في جدل الحياة، في جدل الصراع الطبقي، في جدل الصراع الوطني والطبقي اللي تعيش تونس، واللي لا يمكن البناء إلا في معمعان النضال، ولا يمكن البناء وما نجموش نكبروا إلا في التحام بشعبنا، وما نجموش نكبروا إلا في التحام قضاياه من أبسطها البسيط إلى أكبرها كبير. قلت أنه هذايا هو اللي نجم يشكل لنا مخرج حقيقي. فيما يتعلق بالمرجعية أختم بها، لا تولدناش اليوم، ومرجعية مسألة على درجة من الخطورة والأهمية. هنالك مرجعية فكرية عامة تشكل قاسما مشتركا، وهنالك قراءات لهذه المرجعية ينجم يصير فيها خلاف، ومنجزات العلم ومراكمات الطبقة العاملة في مسيرة نضالها ومراكمات القوى الثورية في العالم من إضافة يشكل لنا قاعدة خصبة للتفاعل، لأنه اليوم ودعت الإنسانية الخطاب الإيديولوجي المغلق. نحكوا على موجة عمل ونحكوا على مرجعية عامة، أما نحطوها متراس منذ البداية وكأننا الآن سنؤسس. نحن رانا نبنوا مش نأسس، نعرف اللي طرحوا التأسيس فين انتهوا. نحن نبني، والبناء عملية متواصلة مستمرة، والعملية البناء اليوم بشرطها التاريخي في القرن 21 بقواها الجديدة تتطلب ثقافة ذهنية جديدة وتتطلب تعاتي نظري فكري جديد. لذلك أنهي فأقول أن هذه مبادرة أكثر من إيجابية، وهذه مبادرة أشرت على يوم أساسي في تاريخ وفي حياة التيار الوطني الديمقراطي. هذه لبنة للوحدة، الوحدة الحقيقية، الوحدة التي لن تنتكس، الوحدة التي تتسع لتشمل آفاقا أكبر وأرحب. هذا اليوم هو اللي ما عادش فيه عندنا مرشدين، اتحدت أيدينا في يد واحدة وهي ممتدة لجماهير شعبنا. مع الشكر.